اليوم التدريبي بتاعك، المعايشه ان انت رايح الماتش، المعايشه انك رايح نادي الزمالك تروح كل يوم نادي الزمالك تقعد فيه. الحاجات دي كلها تحس انك بتاخد ادرينالين كده، جرعه ادرينالين في جسمك ما بتجيلكش كتير، مش هتجيلك كتير. انك عندك ماتش بكره محضر له، بعد الماتش ما بعد الماتش بتعمل ايه في التمرين مع اللعيبه وانت بتتكلم معاهم، متعه ما بعدها متعه، يعني انك تقعد تتكلم في الكوره وبتتكلم الحاجات اللي انت بتقولها لو حصلت كمان بتنبسط جدا جوه الماتش. فدي حاجات ممكن الناس ما تفهمهاش قوي اللي ما عاشتهاش، لكن زي ما بقول لك كده اكسايتمنت حلوه جدا، ادرينالين بيخش جسمك كده وانت قاعد. فانا بالعكس انا مش ندمان خالص، واقسم بالله يعني من احلى ايام حياتي ال 37 يوم دول. واللي انا شفته بعد ما مشيت خلاني احس ان انا مش يعني لو كنت حسيت بالندم مثلا وانا في الاتوبيس راجع كده بعد الماتش، بعد اللي شفته في اليومين دول بقول الحمد لله انا دخلت وان انا خدت الاختيار ده، لان يعني ما اعرفش شفت رد فعل ناس كتير قوي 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 فوق ما كنت اتوقع واتخيل. الكلام الايجابي على حازم امام كان يعني فوق ما كنت اتخيل. انت طالع من ماتش هزيمه من النادي الاهلي والناس كتير، مش كل، في ناس كتير سابت الماتش وبتتكلم على ان هم زعلانين على حازم امام او ان هم كان نفسهم حازم امام يكمل. نادي الزمالك ما فيهوش استقرار.